بلاش والله بشير تغيير شهر بكمل سلام على كل الصف ابدا ما بقبل كمل ليه بتكمل للاخير وترجع لعندي لهون ما عم بمزح ابدا وحياتك يا ما بتطلع واحده منهم ترى ما بقبل ثلاث خيارات يا بتكمل سلام وتجي لعندي يا بتطلع يا بطلع واحدة منهم لكن الخيارات يا رابعة لهم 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 خلص هيك زلمة تلف وتعالى لا من همين بيسأل انت طبيعي تعالي تعالي نخش راسنا تعالي جنبي صباح الخير أول صباح والله ما عملت لنا هذا الله غير طبعا خلي رفقاتك يبطلوا تسجيل لانه انا بحكي شغلات برا شو اسمه برا في العالم عم بتسجل خليهم يشيلوا التسجيل انه لا مو هي واحدة ثانية هلا أول سؤال من البداية هيك ندخل على طول أنت طبيعي؟ عشان ما تفكر مشابه شخصية شو أنت طبيعي؟ ما في حدا طبيعي يمسك وردة يمسك شغلة ثانية أنت طبيعية؟ أيوة ساكت متخلفة صدق لي شو أنت طبيعية؟ أنت ليش عم تسأل؟ أنت طبيعية؟ الحمد لله على هذا الجواب الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه وبالتالي بكل الأحوال بالتالي ما جاوبني أنت طبيعي ولا لا؟ يعني هذا الجواب دائما للخدعة كارثة هالكلمة أنت شو وضعك طبيعية؟ من ناحية طبيعية سؤال هيك خطر على بالي هلا بعد يعني هلا بطلع الصبايا مش بردانين الشباب حاطين ايديهم جيبهم هذا الوضع طبيعي وانت شو؟ طبيعي زين انت شو؟ طبيعي ما زبط حالك بنزل هلا انت عم تعلق العلكة طبيعي
صحة طبيعية. طبيعي إنه كل شيء موجود على الحياة هو طبيعي، الصحة والمرض، طبيعي من الصحة والمرض. أقول إنه هذا المقياس طبيعي معناه هذا ما هو طبيعي، أنا بدي أحكي إنه هذا المصطلح شو معناه استخدام. حضران امبارح؟ في حضران امبارح؟ جيت الساعة معناتها مو طبيعي. هلا فيك تحط شتايتك تريح مشان الشتاي لأنه المشوار طويل يعني. مين رن موبايله؟ مين بيرن موبايله؟ طبيعي انت؟ احمله انت هلا اذا حدا عنده موبايل الكفر تبعه زهري بيكون طبيعي؟ لا انزلي. اللي لابس نظارات حمراء بيكون طبيعي؟ ايه؟ انزلت ما شفتك امبارح؟ بس بيشبهك بس وقتها قال لي انه مو طبيعي. هلا نحن فريقين 2 4 6 8 10 11 بدنا واحد. تعال حبيبي صرنا 12 بدنا نقسم حالنا نصين، نص طبيعي ونص مو طبيعي يعني مثل ما بدكم. فريقين نلعب مباراة طبيعي هيك ومش طبيعي هيك. ما في نص بدك تختار. وين طبعا الزهر هذا الموبايل الزهر وينه؟ تعال هون انت قالوا لي مو طبيعي صاروا 5 لنا حدا شو كمان مين قال النظارات الحمراء ليش قلت موبايله حتى لهلا مصر على الموبايل مصر مشان غير مرة ثانية خليه مرة ثانية هيك ما أنا متوازن. الدنيا ما بتتوازن هيك إذا 7 مقابل 5. ما حدا منكم بيراجع حاله؟ عم تسمع انت الحكم خليك طبيعي. مين فيكم مرضى بشي شغله؟ من هدول انتم ما دخلكم. اللي بيحكي من جوا رح يطلع لهون. فنحكم. واللي بيضحك بده يضحك على الفضل. مين فيكم مقرب مرشح سنه عم يوجعه؟ انت مقربه حطي لي حالك مع الطبيعيين كمان. يعني بالمنظر الشغله بالمعنويات. يعني اذا اجاكي مريض معه سرطان معنوياته عاليه اذا اجاكي مريض معه سرطان ومعه معنوياته عاليه تقولي له روح على بيتكم ما في شيء تعتبره طبيعي. هلا يحذرك ورقه الشجر تبع الخريف شو بكون لونها؟ طيب قبل ما تصير صفراء اي منهم الطبيعي؟ طيب ليش انتوا كانوا مو طبيعيين؟ بضحك عليه يعني. توازن طائفة مو طبيعي. نعم الله ينعم عليك. أخوك عم تسمعني هذا شو الحل؟ إنه يبدي يحكي هيك ويسمعوا كلهم بعد إذنكم رح تسألوا سؤال إنه شو يعني طبيعي؟ يعني مو مرضي. هلا تحتاج شو اسمه؟ بشرة مرضانة بالقريب وبتدافع كثير عن اللون الأصفر تبع الخريف تبعنا يعني هلا انتوا الربيع ونحن الخريف. وقلت لك الحكي مو صح. أنا ما حكيت عفوا ما حكيت ما أنا قلت ولا ما هو قال؟ إذا حتى
حتى المريض طبيعي. لا ما لكن بعد شوي بيحلف بالطلاق. لا صح. المرض هو حالة طبيعية يعني هالجو طبيعي الواحد يمرض يعني كده مش طبيعي الواحد يمرض. لا بدنا نحكي مو تتابع تكتب. بس نرجع نقول إن الحالة الطبيعية يكون البني آدم صح ما بعرف عندي مشكلة كلمة بني آدم. هلا مشان ما ضل روح واجي واخسر الفطور اللي فطرته امبارح، تعال وقف هون انت وياها هيك بس بعيد لازم يضل حدا بيناتكم. وين حكى؟ هيك كملي. عم يقول انه الطبيعي انه يكون البني ادم، انتم فيكم تدعموها بس واقف هيك وعامل لي شعراتك لازم. هالجو مش كده طبيعي الواحد يمرض. انت مقربيه يعني لا تقعديني يلا. هالجو يعني ما بيمرض بيكون هو مو طبيعي. كلكم ناديلي ربيع يحكي مع مشفى ابن سينا. أنا خلي الفريق يجاوب يعني طبيعي. نازل له ذكرتني حدا بعدين بحكي لكم حكاية. تعال ما دام عم تراعيني وتضحك علي رد عليه. هلا الطبيعة بتشمل المرض وغير المرض، يعني بنسميه سوي ومريض. حقوا عليك. نرجع نقول الطبيعة بتشمل المريض والسوي، يعني الطبيعة فيها العوامل. جاسوس جيبوا له الأمل. يعني ما في انه هو اذا مرض معناته هو مو طبيعي، يعني الطبيعة تشمل الاشياء الممرضة والعوامل غير المرضية. شو بدك تدخل؟ هلا الواحد كان مثلا سائق. الوحدة ما بيمشي الحال؟ بيمشي حاله واحد وحده. اعترض على هاي الكلمة ما تستخدميها. تمام. الشخص ممكن يكون بيشمل ذكر وانثى. ممكن يكون حارس متفائل. الجراثيم مو ما له علاقة والحيوانات. ما في شيء على الكون حي لا يكتئب. الستريس موجودة على كل شيء بس هي عجلة. يعني مخلوقات الله تعالى. ليش بدك تاخذينا لمحل هلا خليك على شو اسمه روحي. الشيء الطبيعي انه الواحد اذا صار معه شيء يتضايق، اذا صار مثلا زعل، اذا شيء زعله يزعل، هذا شيء طبيعي. يعني اذا انت زعلانه فانا مالي مثلا شيء شاد مثلا او حادث، هي حاله طبيعيه. فاي شيء بصير معنا هي حاله طبيعيه، فانا إذا الحكي حد صار من الطبيعي. يعني المكتئب للانتحار مو طبيعي. انت هون تجاوب ولا تسأل؟ بس إلا في عنده سؤال بتسأل. إله إيه تفضل. هذا اللي بيقرب بينهد حلو يبطل شيء يمشي، فالطبيعي إنه ما يمشي. عادة بمجلس العقلاء يحكي واحد بس أو وحدة. فبتمنى إنه نسمع لبعض لأن أكيد ما عم نعمل هون مسرحية. نوصل فكرة سوا. كلمة تكون طبق عليك على جهز حالك. انت وياه. انت عم تحكي انه الاكتئاب انه اذا صار معي تعب وهيك انه اقعد بالبيت، هي حاله طبيعيه، حاله طبيعيه
يا بنتي ليش غيرتي رايك؟ هلا قلتي من شوي كل الحالات هي طبيعيه، يعني بس مشان تراعيه يعني. انت ليش عم تحكي؟ سالتك ما حكيت، قلت لي الحمد لله ووقفت، كنت جاوبني. انا عم بحكي عن فكرته، انا لساتني عن الموقف الغذائي يعني. وهو انه هيك كل شيء حاله طبيعيه، بس انه انا انتوا شو رايكم؟ مين موافق معه؟ مع بشرى انه كل شيء بهالكون مريض وكذا وغيره كله طبيعي. اللي موافق يرفع ايده. هلا بلا سياسه. بس هدول والباقي موافق انه اذا واحد مرض بيكون برا الطبيعه؟ دكتور تفضل. كل شيء طبيعي الا المرض بيغير بالوظيفه الفيزيولوجيه والشكل. كل شيء طبيعي الا المرض. سواء المرض السرطان بده ياخذ نفسيته، سواء يعني انه يغير بالشكل غير اذا عالجته. هو طبيعي. طيب رح اسال سؤال اصعب شوي. الموت طبيعي ولا لا؟ طبيعي. طيب في مرض اكبر من الموت؟ لا. الموت مو مرض، حياة. حياة أخرى. احنا عم نحكي عن الأرض اليوم. الشيء أمر طبيعي ولا عم نسأل عن حالة الشخص؟ حالته طبيعية. سؤالي واضح. الطبيعي ما كلكم بترددوا هذه الكلمة ورح ترددوها كثير. هاي الكلمة فهمانينها ولا لا؟ هذا الهدف من كلامكم، شرفوا كلامكم، شكرا. هذا الهدف من هذا السؤال. كان الواحد كثير في الأمر يعني يكون الموت طبيعي. أما إذا يعني كان الواحد كثير في الأمر يكون الموت طبيعي. أما إذا كان يعني إذا الله كاتب له يموت بال17 فهو جزء من الطبيعي. شوف في فرق بين المألوف وغير المألوف. تفضل. كل ما على هذه الحياة هو جزء من الطبيعة. موت، مرض، كسر، جرة، جوز، طلق، كلها هي جزء من الطبيعة. الانقراض جزء من الطبيعة، ولولا هذه الحالات ما كانت ممكن تستمر بالحياة. فكلمة طبيعي غير اللي بأذهانكم نهائيا اللي هو السوي أو غير المريض. ومع ذلك كلياتكم تستخدموا تعبير اسمه المجال الطبيعي. المجال الطبيعي لسكر الدم 70 ل 110. كل ما عداها هو سكري يفترض على حكيكم، كل ما عداها هو مريض. يعني 69 مريض ولا لا؟ لا. إذا أخذنا الفريق الأول اللي بيقول إنه المرض ليس جزء من الطبيعة، فنحن نتحدث عن خيارين في هذا الوجود فقط. إما ضمن هالمجال اللي بتسموه طبيعي بين قوسين وهي تسمية خطأ، أو براته فهو مريض. راح تشوفوا بالطب إنه في كثير حالات هي خارج هذا المجال وهي حالات سوية. أي واحد. اثنين، برجع بأكد على أن المرض هو جزء من الطبيعة. فاستخدام لفظ المجال الطبيعي هو من أكثر الأخطاء الشائعة اللي ممكن تكون موجودة بعالم الطب، والكل للأسف أو معظم الناس بيستخدموها. البديل لإله والأفضل أبدا مش السوي، لأنه بدخل لنفس الحكاية ما يسمى المجال المرجعي. لما بقول مجال طبيعي فأنا مثل ما شفتوا هلا قدامكم النقاش وسيستمر أكثر من هيك بكثير، إنه عندي حالتين بس، يا مريض فوتوا على المشفى واعطيه علاج وسوي، يا اما هو سوي برا هذا العلاج. هلا رح اعطي بعض الامثله على هذا الحكي. البديل هو المجال المرجعي. اننا اتفقنا كمجموعه من الاختصاصيين نتيجه ابحاث علميه ووبائيه واشياء كثيره وتجارب وابحاث، اتفقنا على انه اذا كان الرقم ضمن هذا السياق فهو يعادل ما وجدناه من عينة تمثل المجتمع اللي نحن موجودين فيه. أخذتوا أنتم إحصاء ولا لسه؟ هلا سابقا أخذتوا في شيء إحصاء، في شيء توزع اسمه مثل الجرس. هذا اللي بيسموه التوزع
نورمال ديستريبيوشن أو التوسع النظامي برضه مش طبيعي. التوزع النظامي بس إذا بدكم سموه توزع طبيعي. هلا ليش ما بقبل إنه يكون كل ما هو خارج هذا المجال طبيعي، عفوا مرضي، واللي داخله هو طبيعي؟ مين ممكن يجاوب؟ هلا أول شيء اتفقنا على هيك، يعني اليوم بس رح يكون مجموعة مصطلحات مش أكثر، خلينا نتفق عليها. وبرجع بكرر، يعني بيكونوا اثنين شباب ظراف من ولادتهم ولدانين سوا، سنة أولى حضانة أول شيء كي جي 1 و 2، وحضانة وابتدائي وإعدادي وثانوي، سنة أولى وثانية وثالثة جامعة، طول عمرهم مع بعضهم بينكتوا مع بعضهم، يا كلب يا حمار يا مدري شو، ولا بتفرق معهم. السنة الثالثة شافوا صبية حلوة، اثنيناتهم حطوا عينهم عليها، هلا مو بس حلوة، غنية كمان ومعها مصاري وشغلات كثير ثانية، وهي مرأة. قام واحد قال للثاني يا حمار، وسمعت هي، شو بيصير؟ مجازي. شو بيصير؟ مجازي. يعني بصير الدم للركب على نفس الكلمة يلي صار له بيقولوها 20 سنة. أسوأ ما في مجتمعاتنا علميا وخارج العلم هو أننا لا نعرف المصطلح ماذا يعني. فعلى الأقل بالكيمياء السريرية والطب نحاول نرسخ مفاهيم للمصطلحات اللي راح نستخدمها. ما في حدا برا عاد صار يستخدم شيء اسمه المجال الطبيعي. يعني حتى لما بيترجموها نورمال مش الطبيعي ابدا. الطبيعه هي النيتشر، هي ناتشورال، هذا الطبيعي. نورمال هو القياسي او النظامي او المعير، فهو ابدا ما له علاقه بالطبيعي، لانه برجع باكد ان الطبيعه تحتوي كل الظروف اللي موجوده فيها، تحتوي المرض وتحتوي الصحه ولا يوجد كائن حي على سطح الخليقة هو بمفهومكم طبيعي 100%، لأنه حتى تعريف الصحة مختلف كثير، يعني وما في حدا طبيعي طول هذا. يعني أنا متأكد اللي كانوا فايتين هلا ما بعرف مين الشاب والصبية اللي فايتين وهم فايتين هيك من هون كان عندهم شوي الأدرينالين مرتفع، إن شاء الله ما بشوفنا الدكتور، مشوا شوي هيك لهون، أنا دار الدكتور صار الأدرينالين فوق المدري قديش ورجعوا لهون. هلا رجعوا، يعني انا دائما في حاله ديناميكيه متغيره كالحياه. الحياه لا يمكن ان اخذها كنقطه زائد واحد او ناقص واحد او هذا الجزء او هذا الجزء، دائما عندي رينج، ورح نشوف بالامراض كثير اللي نقدر عليه امثله عليها. هي النقطة الأولى اللي نفهمها. فإذا كلمة مجال طبيعي هي كلمة خطأ. أنا متأكد السنة السادسة رح قابلكم بالمقابلات واسألهم رح تقولوا لي المجال الطبيعي، يعني ما عندي أمل إنه تتغير، بس على الأقل بهالكم أسبوع اللي رح نكونوا سوا مع بعض إنه نفهم على بعضنا شو عم نحكي. هي شغلة ثانية، حتى مفهوم المجال المرجعي اللي عم نحكي عنه. مين عنده فكرة كيف بنستخدمه؟ تعال عندي وياه، تعال انت وياه، تعال كيف بنطلع المجال المرجعي؟ يعني دائما ناخذ مثال السكر، تعرفوا حافظين كلياتكم، وبالبداية هلا بنقول انا لا اريد منك ان تحفظ اي ارقام، حياتي ما جبت سؤال ارقام الا بحالات انا بقول عنها انه هذا الارقام بتحفظوها، ما عدا ذلك ما بتحفظوها. تعالوا عنا مشان نضل تحكوا. قررت تسد. كيف بنطلع هذا المجال المرجعي برأيك؟ يعني عندك هلا هدول كلياتهم طلاب سنة ثالثة، طلبت منك الإدارة إنه تعمل بحث بدنا المجال المرجعي لسكر الدم عند هدول، ضحكني معك. ايه؟ مين كان عمل فحص سكر الدم؟ قلت له العود من الكمية، ما في مصاري، في مصاري للألوان بس. ما أثرت. بس انا باخذ عين، بس باخذ عين معينه. بتلاقي مثلا صبية حلوة بتقول لها لحظة وشاب طويل مثلا ما شاء الله، انت شلون
يعمل حاله يعني يكتب نظرية أينشتاين هلا. ناخذ عينة طرق إحصائية. كيف بدي آخذ عينة؟ يعني هي هدول قدامك. تاخذ مثلا اللي حاطط ايده على تمه مثلا، اللي عم ياكل اظافيره، اللي معه موبايل خضري زهري مدري شو، اللي معه نوكيا، شو بدك تقرر شو؟ عم نحكي على سكر الدم هلا. هلا كمان شغله ثانيه بتمنى تعرفوا، انا اعطيتكم قبل هلا شو؟ سنه ايه؟ يعني ما بقطع راس حدا يعني لو هيك سوا. لا اذا عم نحكي عن سكر الدم اسد انه ناخذ العينة بطريقة بحيث تمثل الذكور والإناث واللي عندهم بدانة أو ما عندهم بدانة، مدخن وغير مدخن. يعني نحط معايير. تعال انا وياك نحط معايير انه اول معيار مثلا يكون العمر بين كذا وكذا. طيب هلا هدول العين تمام، خلينا نوسع نقول بدنا ناخذ بمجتمع اكبر عشان نفهم الحكايه. فبدنا نقول بدنا اعمار من 20 ل 60. تمام، هي وحده. اذا العمر يا ريت تسجلوا بس مشان نتذكر نعيدهم كلهم. سجلي لي العمر من 20 ل 60. تمام، لازم يكون نعرف الجنس شو هو، ذكر ولا انثى. اثنين بداني لانه عم نحكي عن سكري، اذا بدين نخليه ولا ولا وبالتالي البديل طلعه برا طبعا. يعني انا عم باخذ ريفرنس قيمه مرجعيه، فالبديل بطلعه غير البديل على السكري. شو في شغله ثانيه؟ هي قبل هلا اول شيء بدنا ناخذ معايير الانتفاع، بعدين نحكي شو اسمه. طبعا القصه العائليه بينما ندخل بشغلات متشعبه كثير مثل ما قال تدخين بيأثر، الكحول بيأثر، بكفي هدول. تمام، هلا نبلش وحده وحده وبرجع بقول نحن لوين رايحين؟ بدنا نحط مجال مرجعي نتفق عليه كلياتنا، ويفترض يكون كلياتنا عم نشتغل صح ليطلع المجال المرجعي حقيقي وصحيح ونعتمد عليه كلياتنا. صح؟ زنتك إذا وحدة عمرها فوق 60 قديش بتقول لك عمرها إذا مو مبين عليها؟ هي وحدة. يعني أنت رح تدخل هلا هي على جنب، فينا نتأكد، بس كيف نتأكد؟ أكيد كلكم بتعرفوا إنه في قصص وحدة أو واحد ولد اليوم وسجلوه بعد 10 سنين، بعد 7 سنين. بس تركزوا على شو عم نحكي. يعني أنا هدول يفترض عم بختارهم مثاليا ليعطوني الريفرنس رينج اللي انتم بتسموه كلكم طبيعي. تمام؟ طيب اذا هي اول نقطه للاختيار، مش في احتمال ما نقدر نوصل للعمر الحقيقي، وهذا هي تبع ال60. بتعرفوا يعني هلا ياما في ناس بعد فتره معينه، يعني اذا واحد هيك نفسه خضره بيتجوز الرابعه والخامسه والسادسه بيطلق وحده وبصغر العمر تبعه بدعوى، لا دعوى انه انا عمري هيك ما سجلوني اهلي وقتها، حق عليهم برا منه بنزل عمري شوي، لانه هي مش ترتبط انه يكون عمري 40 سنه. موجوده ولا لا؟ انا بعرفهم، بقدر استنتجهم، بقدر اقول هدول ما بصير يدخلوا بالعينه وطلعهم لبرا. فاذا هي اول نقطه، انا العمر عندي صح 100% اللي عم بختاره. شو؟ لا. الاول شو بعدها؟ أكيد سمعت هلا إنه في عالم شكله من برا غير جوا. مؤثر. في عالم شكله من جوا، في عالم مختلطين. 1 2 3 4 من 1000. لطيف، هال4 من 1000 في محلات كثير إلى دور مش موجودة؟ إيه ولا لا؟ وبجوز حسك السيد يبعث لك إياهم كلهم. تذكر الأنثى غير أنت أصلا مجتمعك لا يفعل غير ذلك. بنروح للثالثة. أنت رايح
بعرف. وسألتك في بالعيلة سكري، ما رح تتردد شوي بالأمانة. إذا شو الهدف من هالحكي؟ ولا؟ حطك محلها. شو الهدف من هالحكي؟ شو الفكرة اللي وصلنا لها؟ ونحن نختار بأدق المعايير اللي حاطيننا. هناك خطأ غصبا عن الكل، هذا يسموه خطأ بشري. كلياتنا بنكون رايحين لنعمل شغلة بيطلع غلط فيها حكما، ما في حدا صح مطلق على الإطلاق، لا وجود له. فأنا رغم أنه حاطط معايير دقيقة للاختيار، ومع ذلك رح تجيني نسبة صغيرة أو كبيرة شو بتكون؟ خاطئة. خطأ مفسد العملية خطأ. تمام؟ نجي للي بعدها. افترض انه انت ما شاء الله هيك اعطيتك كل القوى وقادر تكتشفهم وشو الله عمرها هي تقبل فيني ولا ما تقبل، واخترت كل الاعداد اللي هي بتكون بالالاف بدقه متناهيه. تمام؟ شو بدنا نعمل بعدين؟ تسأله شو بدنا نقول له؟ بعدين غير هذا غير الكحولي اللي بيخبي، وغير المدخن اللي بيجي لعندك يفوت على الحمام بدخن سياره، وغير المحشش اللي مسترجي يحكي، وغير اللي معه التهاب الكريسي بس ما بيقبل اللي ينحكى، وغير الايدز، وغير الشغلات كثيره اللي كلياتنا بنخبيها ونستنتج. وبالتالي انا في اختيار العينه لدي خطا بشري يجب او يعني من الطبيعي ان يحصل، لان هذه هي طبيعه الحياه. ننتقل للخطوه اللي بعدها. انا بدي اقول لكل مريض انه صوم 8 ايام لأسحب لك عينة دم الصبح، عفوا 8 ساعات لأسحب لك عينة دم الصبح. مش هيك؟ مش هسحب عينة دم. طيب. لا بزعل منك. شهور بيضلوا بلا أكل وبصايمين وبضلوا عايشين. وفيك تسحب دم ما في مشكلة. إذا أنا اتفقنا إنه تصوم 8 أيام، هلا أنا 8 ساعات وصلت على 8 أيام ولا هلا أنا مدخن، وهلا على فكرة من شوي رح تعمل تحاليل بس دخنت وشربت قهوة ما بدك. عادي سبحان الله. هلا أنا بعدين بعرف أحسب الفرق، باعتبار اختصاصي فبعرف أحسب إذا شغلة خطيرة ولا لا. بس ستجد هل التزام، لا حتى مش هي، أي شغلة بدك إياها في الكون، أي تعليمة، هل التزام البشر فيها واحد؟ لا. هل هو قياسي؟ لا. واحد شكل. إذا قلت له ما بصير قبل بيوم قبل ب 24 ساعة تشرب كحول، وواحد مدمن، والله إذا بيطلع الريفرنس رينج تبع السكري سنة 1900 بيشرب كاسة ويجي لعندك، وبحلفه 100 يمين إلا إنه ما شرب، وبعدين بروح يذبح 3 فراريج مثل ما راح يصير فيني هلا. لأنه كنت حالف 100 يمين إنه ما فوت على الدروس بعدين. مين قال بده يدفع عني الكفارة؟ طيب هي شغلة. طيب مثلا واحد مسؤول ضابط كبير يتحافظ كل هدول، مين عم يسجل؟ راح لعند دكتور، قال له الدكتور معك سكر، فقال له بدك تمتنع عن الحلويات. قال له يا دكتور والله ممتنع عن كل شيء بس البقلاوة أنا بموت فيها ولا ما فيها. قال له ما بصير، لازم تتركها. 2 3 غاب عمل تحليل سكر، رجع عند الدكتور السكر عالي. قال له شو اكل؟ قال له بس كيلو بقلاوه امبارح. قال له ما اتفقنا بلاها؟ قال له هي استثناء وزير الصحه. هي بتصير ولا ما بتصير؟ فكيف بتحاليل هو ما له علاقه فيها، هو وغيره طبعا ما له علاقه فيها، وشو فارقه معه اصلا اذا انت طلع معك النتيجه صح ولا لا. فاذا نحن نكذب ونخطئ. مين عم يحكي ورا؟ حكينا قولي سكت والله ما حلنا. مو افترض حتى هي اتفقنا عليها 1000 مريض بدك تسحب لهم دم، في واحد بيسحب لهم بنفس التوقيت؟ لا. بنضطر لفريق عمل كلهم اصابعهم وايديهم مثل بعض، كلهم تركيزهم مثل بعض، الاجهزه اللي عم يستخدموها مثل بعض. هذا كله لوين بده يقودنا؟ انه في عندي هذا
الريفرنس رينج اللي انتم مصرين فيه تسموه طبيعي، لا، في شيء براته طبيعي بين قوسين، وفي شيء جواته مش طبيعي كمان بين قوسين. واضحة الفكرة؟ فكلمة طبيعي بعيد عنا لأنه بتحطك أمام خيارين مش دائما بيكونوا صح. شكرا، تفضل. الأفضل نستخدم مثل ما حكينا كلمة المجال المرجعي. المجال المرجعي رح يطلع عنا هذا لا قاعدين يعني شوف لك أنا بس بدكم تمشي يعني ما عم تمشي. مش شغال؟ بس شغل ولا؟ طب لبين ما يشتغل بتذكر معلومة زي هلا برجع لهيدا. بتذكر السنة الماضية عفوا القرن الماضي، لا قبل القرن الماضي، أخذتوا عملية كيمياء حيوية وأخذتوا إنه نحن بناخذ دم وبنفصله بالسنترفيوج فبيطلع سائل. هذا السائل ممكن يكون مصل وممكن يكون بلازما. البلازما بإضافة مضاد تخثر. السيرم أو المصل بدون إضافة مضاد تخثر. شو الفرق الرئيسي بين الاثنين؟ تخثر. رح أجاوبه عوامل التخثر وهو جواب خطأ. الفرق فقط شغلتين، بروترومبين والفبرينوجين بس. المصل لا يحوي بروترومبين ولا يحوي فايبرينوجين فقط، ما عدا ذلك كل الأشياء الأخرى متشابهة موجودة. عوامل التخثر كلها موجودة ما عدا هدول الاثنين، لأن عوامل التخثر هي مجرد إنزيمات. الإنزيم أهم ميزة للإنزيم يدخل في التفاعل ويخرج كما هو، يعني مش رح يتغير. بعد شغال التخثر بالأخير شو بصير؟ بروترومبين بيتحول إلى ترومبين، ترومبين بيحول فايبرينوجين، يعني فعلا تغير البروترومبين، والترومبين بيحول الفايبرينوجين إلى فبرين وفعلا تغير. هذا بصير بالمصل، وبالتالي قيمة البروترومبين والفايبرينوجين بالمصل تساوي 0. أما بالبلازما فهي حسب الريفرنس رينج اللي موجود. مضادات التخثر 3 آليات، هي نحكيهم على السريع، موجودة بالكتاب شروحات عنه كثيرة. إما يخلق يرسل الكالسيوم، وبالتالي بتعرفوا شلال التخثر بدون كالسيوم ما بيمشي، بيوقف، وبالتالي بيمنع التخثر. أو بالأنتي فيتامين كي، مضادات الفيتامين كي اللي هي تمنع دور الفيتامين كي بتنشيط مش تخليق مثل ما كلكم كمان بتقولوا، بتنشيط عوامل التخثر. الطريقة الثالثة إنه استخدم الهيبارين. آلية الهيبارين دوروا عليها لحالكم. الأنتي فيتامين كي مثل ما حكيناها، الكالسيوم ترسيب الكالسيوم. مين من هدول بقدر استخدمهم في المخبر؟ يعني بالأنبوب؟ هيبارين. بس الكالسيوم والهيبارين بقدر استخدم مضادات الفيتامين كي؟ لا. ليه؟ لأنه بالكبد. لأنه شغلة بالكبد مش شغلة بالدم. واضح الحكاية؟ بقدر استخدم خالبات الكالسيوم لميع دم مريض؟ اطلاقا، لأنه شو راح يصير؟ يصير عنده ومش بس تكزز، يعني توقف قلب وعضل واشياء كثير ثانيه. فهدول مضادات التخثر 3 وعندكم جدول كامل فيهم بالكتاب. برجع على التوزع الطبيعي اللي حكيناه. انا باخذ عينه يفترض اني اخترتها ضمن معايير هي المثلى، لكن في الحقيقه هي ليست كذلك. باخذ الاعداد، طبق، باخذ النتائج الجلوكوز او السكر او اي ماده ثانيه، وبعمل كيرف مثل ما شايفين. هذا الكيرف هو بيكون لفوق تراكيز ولتحت العدد او العكس شو بدكم تسموه، مش هي المشكله. فبيطلع عندي ما يسمى نورمال ديستريبيوشن او التوزع النظامي او التوزع الطبيعي مثل ما بدكم تسموه. هذا بيكون على شكل الجرس. ولأننا نعلم أن هناك خطأ، دائما بناخذ المجال المرجعي
ما يمثل 95% من النتائج، وهو ما يعادل المتوسط زائد ناقص 2 انحراف معياري، انحرافين معياري، هدول كلها انتم اخذينها. فاذا انتبهوا من اللي اخذناهم واللي هن يفترض مثل ما بتقولوا انتم بين قوسين طبيعيين، طلعت منهم شو؟ 5%، يا اقل يا اكثر. وبالتالي مش معنى انه شخص تكون هون هو 100% سوي، ولا معنى انه شخص يكون هون هو 100% مريض. رح اعطي مثالين اثنين بس. اول مثال، طبعا اذا درستوا او سمعتوا احتشاء العضله القلبيه، سمعتوا عنها انه بيجي المريض مصاب بألم خلف القص ينتشر الى الذراعين، صح؟ بيجيك هذا المريض على المشفى، تعمل له الاي سي جي ما في شيء، تعمل له التحاليل كلياتها ما في شيء. طيب شو الحكايه؟ لا معه نقص ترويه. انا عم اقول لك معه نقص ترويه. شو اللي صار؟ تحاليل غلط. بعض المرضى ما بيظهر عليهم الم. عم اقول لك جايكي معه الم خلف القص ينتشر الى ذراع الايسر، تخطيط قلب كهربي سوي، كل الانزيمات اللي بنستخدمها لهذا التشخيص سويه. روح على البيت رح تشوفوا اذا بتشكوا 1 بالمليون هذا المريض لديه احتشاء او نقص ترويه وكل تحاليل الدنيا سليمه، لازم تخليه عندك 24 ساعه. طيب ليش؟ بس مشان تصرف عليه؟ بس مشان تكسب المشفى؟ بس مشان يخسروا الاهل؟ لا، في سبب. شو هو؟ تحليل غلط. لانه في احتشاءات تكون بدون تبدلات تخطيطيه، وخلال الساعات الاولى رجفان البطين ممكن يحدث رفقه حياه المريض. نعم. انا عم اقول سؤالي انه ليش ما طلع عنده؟ يعني ليش مش ما طلعت النتائج؟ لانه هو من النسبه اللي اعترضناها نحن مو سويين. هلا هاي بالذات لا، هاي اللي عم بحكي عنها لا، انا عم اعطيكم امثله للتنتين. ببساطه لا حبيبي كله غلط. هلا بعدين بنيجي على انه التحليل يكون غلط. لا لسه ما بلشنا بالاخطاء. عفوا ما هي نوبه، يا بيطلع منا يا ما بيطلع. هو الاساس كانت عيار انزيماته اقل، وصار معه احتشاء بتفرق. لا حتى لو صغيره اذا هذا بيبين. لا والله مسكين اصلا اليوم عم موضوع بحياته ما اشتكى، واصلا هو ما بده يروح على المشفى بس اخذوه غصب عنه. سلبيه كاذبه. لا حياة امي ايجابيه ما هي سلبيه. طيب رح لكم اياها ببساطه. ناوية الخطبة؟ هلا عن زمانها، أنا بفضل لك الخطبة وليلة عرسك لابسة أبيض وخليتي العريس يلبس أبيض، مين رفيقتك أكثر شيء هون؟ وين؟ مو موجودة؟ الأبعد. طب مين أغلظ وحدة؟ طيب هي رفيقتك تعي يعني، هي رفيقتك على أساس إنه هي كثير بتحبك وإلى آخره، بدنا نمزح معك مسحة صغيرة يوم العرس، أنت هيك واقفة وجنبك العريس ومشانقلين بعض هون كله ابيض ابيض بالدنيا ابيض، جابت بالون ازرق معبايه حجر ازرق، شوفي اللقم انت وقفت هيك وراك الاحسن بتصور لاقي معها دبوس وعملت سطر بالدبوس. استني شو بتعملي فيها؟ امانه عادي وحياة الله صح. طبيعي لو قلت لي طبيعي ايه بس عادي انا بعرف هيك بصير جوا الجسم، لانه هي وقت تعمل هاي الشغله هي منتحره يعني، لانه اكيد الكل رح يجوا عليها، اذا مو هي رح يجوا عليها الباقيين. هاي الحكايه لما بيمرض نسيج معين او خليه، شو بصير بالخليه؟ شو يعني ان خليه تمرض تموت تتخرب؟ لا تتخرب، بيطلع انزيمات جواتها بيطلع لبرا. وين بيروحوا؟ على النسيج الخلالي، سائل الخلالي، بعدين على الدم. تمام؟ هذا اساس التحاليل اللي عندنا. مريض الاحتشاء ليوصل
لنقطة تتخرب فيها الخلايا وتتغير كهربية القلب بده 6 ساعات. هسه ما وصل للنقطة اللي تخرب فيها كم من الخلايا يغير بالإنزيمات ويغير تخطيط القلب الكهربائي. تمام؟ بهالحالة لهيك بيقولوا لك إذا كان في أي شك فبدي ضل. يعني أنا أمام حالي أنا أمام حالة الاختبارات كلها سوية بينما المريض مريض ولديه كل الأعراض اللي بتخليه يقول إنه مريض. مش هذا اللي كنا عم نحكيه من شوي؟ هذا طبيعي ولا مش طبيعي؟ هذا جزء من الطبيعة لأنه الخلية تتخرب بدها تقاوم شوي. الغريق لما بينزل بده يغرق شو بيعمل أول شيء؟ ببلش بيقاوم بيحاول، وهي نفس الشيء الخلية، فتحتاج إلى وقت لظهور هذه النتائج. لذلك حط ببالك إذا كنت واثقا من خبراتك السريرية، وحط لي تحت كلمة واثقا في 7000 خط، فلتذهب كل مخابر الدنيا إلى الجحيم قدام مريضك. بس هذا مو يعني انه المخبر مش مهم، ما عم بحكي هيك، عندي حالات ما بيكون فيها الاختبار المخبري الكيميائي متماشي مع السريري. مع مين بتمشي؟ انه هذا واقع حي موجود قدامك. هذا احد الاسباب. والسبب الثاني اللي حكيناه. السبب الثالث ببساطه كثير شائع التهاب الكبد، نشخص التهاب الكبد بالاي ال تي او الSGBT، صح؟ في كثير عائلات طبعا المجال المرجعي للSGBT هو 5 ل 50. كثير عائلات بالكامل عندها 65 ولا هي مع التهاب كبد ولا تشمع كبد ولا تليف كبد ولا شيء. سألنا ليش ما بنعرف، بس موجودة. بس شاءت الصدف انه احتمال يكونوا هدول من ضمن المجال المرجعي اللي انت اخذته، او لانهم عددهم قليل اندمجوا ما طلع ما اعطوني هذا الانحراف اللي برا. واضح؟ او لانه هذا المريض اللي عم يجي بتساله بتاخذ شيء انت بيقول لك لا والله، بتتعاطى كحول لا والله، بتشرب مدري شو لا والله، بس هو كل يوم بيوجعه راسه، بيطلع هيك لقدام يشوف صبيه مقابله ما بيقدر يحكي معها، بيوجعه راسه بياخذ له حبتين سيتامول على 6 شهور. الكبد اكيد رح يرتفع فيه الSGBT والSGOT. مش بس السيتامول، اي دواء يستقلب الكبد رح يؤدي لزياده نشاط الكبد، وبتعرفوا اي شيء بيزيد نشاطه احتمال موته وتخربه اكثر. كل هالاشياء لازم نحطها باذهاننا ونحن عم نقرا نتيجه تحليل لسه. عرفتوا؟ اعطوني 10 دقائق. صح كان دكتور معلش اسالك سؤال. جواب؟ لا سؤال معلش. هلا باليرقان لما بيكون عندي حالة يرقان التهاب كبد، احنا بنعطي للمضاد اقلاع، اذا هو الكبد متخرب كيف هو مضاد اقلاع وانا مستقلاه؟ لا لو تحكي عن التهابات الكبد معلش الاجلين ونفوت لجوا ونحكي فيها جوا، بس رجاء حتى نفهم. يعني انا من 20 سنه لم افحص ولم اعالج مريض، شغلتي بالمخبر، انا ما بحكي على علاجات، بس كل الاحوال حتى لو كان الكبد تعبان حبة مضاد اقياء ولا ابرة مضاد اقياء لن تؤثر عليه. ولما بيكون في عندي التهاب كبد، لا يوجد التهاب كبد يشمل الكبد كلياته، هيك عم بقول لك اجلي شوي الموضوع لوقت نحكي، لانه فرجيتي كيف الحكايه هي نسبيه مش مطلقه مثل ما كنا عم نحكي. صوتك عالي شيء؟ بدنا نحاول نعالج. مين اجى متاخر؟ وينه؟ اختفى طلع يعني غريب. Let's go.
أنا سامع حياتي عطبت حدا شيء، حياتي بهدلت حدا اللي حصدي دروس يعني. سؤال غريب. سمعتوني ورا؟ لا. شلون جاوب؟ بيسأل لؤي كيف تقدر تشوف ابنك لايف؟ سمعتوا ورا؟ لا أو يقطع النوم شوفه. هي الحالة الوحيدة بارد وصعب مقاش. كيف تستطيع لؤي نفكر فيها جديا مش مزاج انه انت بوضع مضطر لانك تشوف في ابنك شو الخيارات اللي قدامك؟ استغفر الله مين على الباب ولا على السؤال؟ ليش ما تتركوا الباب مفتوح؟ على فكرة هي آخر مرة بسمح لحدا يفوت بعدي ويطلع قبلي. تمام؟ يلا يلا بعدين والله ما في برد. بدك تشوف ابنك شو الخيارات اللي عندك؟ ممكن تطلع على المراية. واحد. افتح السيلفي بالكاميرا. مراية. اطلب من حدا يشوفها بس. لا انت. مفهوم يعني صحيح كيف وهذا بس يعني بس كشوف يعني انه تشوفها ما في انه غير مراية بس شوف ممنوع اللمس ولا بس شوف بس مراية شيء ثاني ابدا. مين بينقذ ولا لؤي؟ ولا وينه؟ كثير مضطر انا ما مستني. انا ما قلت لك عمين، قلت لك شو الخيارات؟ يعني لا اذا جاك واحد من داعش قال لك يا رقبتك يا ابنك شو؟ دائما نسون حاولوا تنسوا الشيء المطلق. دائما في نسبيه خاصه انتم كاطباء صدقوني بكره رح تشوفوا بحياتكم شغلات مثل ما حكيت عن هي النكته تبع الحمار والفيل. بلحظات ما في احلى منها بتكون والكل بيضحكوا الى اخره وبلحظه بتكون مصيريه. فهي جزء من حياتنا بالطب تحديدا. في حالات عند مرضى بتخليك تستنكر المشفى كلياتها، نفس الحاله عند مريض ثاني بتخليك انه عادي ما في مشكله ننتظر على مهله ونشتغل على مهله. هذا جزء مهم جدا. وبالتالي الخيارات اللي عندنا هلا هو خيارين ما بين واحد مسالم خويف جبان يقول انه أنا مراية ولا شيء انه مستخدم المراية، وما بين واحد جريء داعشي يستخدم طعم ويشوفها. افترض انه كبدك يا عم جارك ولا الشيء. تخيل كل مريض يجي لعندك ونعمل اطباء كل مريض يجي لعندك انه عم يجعوا كبده او كليته مثلا او شغلات ثانيه بلحظه يجيبوا لي هالمشرب مستحمل طلع هيك كيلو باذنجان كيلو خيار والله ما مضبوط ما منيحه لا ما في شيء يرجعوا خيطهم.
ما هيك؟ شو؟ هلا انا زلمه تبع كيمياء حبيبي، ما لي علاقه بالقصص كلياتها. انا تبع كيمياء، لذلك مضطرين نتنازل عن داعشيتك الغشيمه ونرجع للمرايه. في الجسم هو مرايه لكل اعضاء الجسم. دم، انزيمات. جواب كلمتين. سوائل. سوائل الجسم. سوائل الجسم هي مرآة لأعضائنا، بس ليش؟ لأن مين نقلك واللي فهمك؟ مين من هدول حكى؟ وين؟ هلا باعتبارك بردانة هلا بتدفي فورا، يعني هيك مرتين ثلاثة على اليمين بتدفي فورا. ليش هي سوائل الجسم هي فعلا مرآة لأعضائنا؟ فيها نسب معيارية للإنزيمات محددة. هذا ما نقدر. لبين ما توصل جودي لهون ليش حكيتيها بس؟ سمعتيها أبدا. عم نحكي نحن برجع بقول أنا تبع كيمياء، وبالتالي بدي اوصل لنتائج. شو في غير السوائل؟ الأنسجة مانا أبدا، لأنه الأنسجة هي العضو اللي أنا عم بفحصه، فهي ليست هي نفسها، هي القطع. ابني الأنسجة هي اللي أنا عم بدور عليها، هي اللي ما بدي أغذيها، ما بدي أعمل إجراء باطل تجاهها، بدي أدور على شغلة ما تخليني أذيها. ليش السوائل الجسم هي مرآة للأرض؟ لأنه هي نتاج الجسم ومفرداته. نتاج الجسم؟ لا، نتاج أعضاء الجسم. أي واحد؟ لأنه بتعبر عن وظيفة كل عضو، يعني إذا الأولانية صح، فعلا اللي موجودين بسوائل الجسم هن أولا وأخيرا نتاج هذه الأعضاء، صح؟ طيب العضو بينتج شغلة وبزبطه على السائل، خليكي معي يا العضو بينتج شغلة وبزبطه على السائل. سائل شو ما كان يكون السائل، وبعدين يا داخل نسيج ثاني يا بنطرح بالجسم. كمان مش بس هي مرآة لأنه هي تفرز فيها، هي أيضا مرآة لأنه هي بتخبرني قديش الأعضاء الثانية عندها. يعني مثلا إذا عضو ما سموا شو ما بدكم يعيش على الجلوكوز، إذا حطيت من الكبد طلعت من الجليكوجين 100 ملغ جلوكوز وطلعت شوي بعد شوي بالدم لقيته ضلوا 100، بعد شوي ضلوا 100. شو يعني؟ يعني هذا الثاني ما عم يستهلك، ما عم يستخدم، وبالتالي هي تعطيني فكرة إنه يلي جاي ويلي رايح. مثلا الكرياتينين من وين بيجيني؟ من العضلات، بيروح على الدم، تمام؟ فكمية الكرياتينين بالدم إلى علاقة بكتلة العضلات. طيب بيروح على الدم ليضل بالدم لوين؟ بينطرح بالكلية. طيب إذا ضليت شفته عم يعلى معناتها الكلية مش عم تطرح، وبالتالي هذه المكونات اللي موجودة بسوائل الجسم هي نتاج إفراز وسحب أو إطراح، استهلاك، شو بدكم تسموها، مشروحة جيدا بالكتاب. فكل مادة حتى تفهم تحاليلها، سواء بالجزء اللي راح أعطيه ولا راح يعطيه الدكتور نزار ولا راح تاخذوه لاحقا بكل الأمراض، حاول تعرف عن هذا التحليل من منشأه حتى آخر مصير له. هيك بتقدر تفهم أي تغير بالتحليل شو سببه وليش صار. ورح تمر معنا أمثلة كثيرة ممكن تشوفها لهذا الموضوع. هلا ممكن إذا طلعتي على هدول كلهم طلاب طب، صح؟ سنة ثالثة. يفترض هيك إذا لقيتي وحدة بتعرفي مليون بالمية إنها من الآداب، شو أول سؤال بيخطر على بالك؟ شو جاوبك؟ مضبوط. في كثير شغلات ما لها شغل بالدم،
مثلا الانسولين له شغل بالدم، شو جابوا لهون؟ ما الخلية اللي لازم يروح لعندها ما فاتت. مش كل شيء بالدم له شغل بالدم. ممكن يكون الدم، طبعا السوائل الاخرى كلها، انا بحكي عن السوائل الاخرى، ممكن تكون هي وسيله او معبر لاي شيء، اما للاستهلاك مثل الجلوكوز طالع من الكبد ليستهلك في مكان ثاني، او معبر للعمل مثل الانسولين طالع من البنكرياس ليشتغل بمحل ثاني، او للاطراح مثل الكرياتينين وجاي ليروح بمحل ثاني، او نتيجه خلل مرضي مثل ما حكينا عن بالون الحبر، خليه بتتخرب فبتطلع. يعني كل الانزيمات شغلها الرئيسي داخل الخلايا، كل يوم بيتخرب كم خليه فبتطلع شوي على الدم، هذا الريفرنس رينج. لما بصير مرض بتتخرب 100 خليه بدل ال10، شو بصير بهالكميه؟ تزداد وبتصير ريفرنس رينج. فهذا هو، لذلك هذه السوائل هي عباره عن مرآة الجسم. تعال ابيض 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 عشان ما تزعل يعني. هلا بنعد انا وياك اخر فقره لانه بلش العالم تزور، بلش يسبوا مثل ما عم يحكوا، قال 3/4 الطلاب عم يسبوا علي والربع الثاني عم يحمد ربه انه ما مرق الا عنده. الحمد لله. هلا اذا حدا سبك شو بيقولوا؟ لما سب شو بتصير؟ حسنات، ما بدي الحسنات. ترجع صاحبك. تعال عد سواء قديش في سوائل بالجسم. اول واحد اكيد رح تقول لي الدم، لذلك ما حسبك عنه. بعده السوائل الخلاليه اللي بقلل بدي تسميات. ما فيني عمركم سمعتوا تحليل بين الخلايا؟ ما فيني لانه بس تدخل ابره لبين الخلايا فانت اخذت مسيج. طيب شو في يعني شو المقصود؟ انه ما هي السوائل التي يمكن ان ناخذ عينه منها من المريض لنجري عليها التحاليل الكيميائيه، وبرجع بقول انا عم بحكي عن كيمياء مش فزعات ولا تصوير ولا اخر. دم، سائل الدماغ الشوكي، البول، اللعاب، ممكن يعني التعرف بس ما صعب هذا. ايش صعب؟ في اسهل، في مرض لا يشخص الا بالعرق، مين بيعرف شو هو؟ تليف الكيسي، برافو عليك. لسه الخلط المائي بالعين مثلا. حرام عليك، ما بيتجوز عندك التعبت إلك عينك. على فكرة بنستخدمها بس فقط مع الدكتور حسين نوفل بالطب الشرعي لما نحدد زمن الوفاة. مو معقول نستخدمها. في شيء أبسط أسهل. هلا إذا أنت عاطفي كثير وسفقتك بوكس شو بصير؟ بينزل دموع. لك عاطفي يعني لا شو بعدين اذا هيك شو هذا هون في عم يخليك تتحرك؟ طيب غيره هون اذا اخذنا ابره هلا فوتناه هيك شو بصير؟ سائل الجلد، سائل التامور، البراز، سائل الامنيوسي، سائل المنوي اللي بتخجلوا وتحكوه، البراز، كل هدول سوائل الجسم وهن المرآة لاعضاء الجسم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ونلتقي الاسبوع الجاي.